يصبح النور كل والياسمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله رمضانكم مبروك. إن شاء الله يتعاد علينا بالصحة والعافية يا ربي. اليوم حاجة معناتها اليوم عملت لكم فيديو معناتها ممتاز على الآخر. عملت معكم تحضيرات العمرة. أمي وبابا إن شاء الله ماشيين يعملوا في عمرة، إن شاء الله ربي يوصلهم سلامات وإن شاء الله عمرة مقبولة. دونك الحق متاع ربي باش نعمل حاجتين خاطر ما حبوش معناتها يهزوا ماكلة معلبة، خاطر ديجا قبل مشاو وهزوا ماكلة وقعدت لهم فهمتوا، خاطر ما شاء الله في السعودية بالحق أهل الكرم معناتها. العباد تبدا يجيبوا في الماكلة والكل، وزيد توا في رمضان معناتها فماك الإفطار الجماعي، دونك ما حبوش دارنا يرزنوا على رواحهم ويهزوا وتقعد لهم. فحبيت جست نعملهم حاجتين، بنيدق وخبز. بديت باش نعطيكم الوصفة متاع البنيدق. خذيت 700 جرام لحم مفروم. أنا خذيته هبرة وفرمته سور بلاس. عندي غاديكا زوز بصلات متوسطين، أنا خذيت البصل الربعي ومعاه راس ثوم، فرمتهم بالكدا. وهوني خذيت تابل، كركم، فلفل زينة، فلفل أكحل، شوية ملح. خذيت كليلو زعتر مرحيين. خذيت واحد بسباس وحبة حلاوة، وخذيت كروية، وخذيت برشا نعناع. هوني الزيت عينك ميزانك. دونك خذيت تو باش نحط معناتها البصل والثوم مفرومين، خاطر حتى اللجو متاعو معناتها ديجا يسهل لي العملية متاع هكا يمتزجوا المكونات الكل. ونازل كيف خلطت التوابل الكل وباش نحطهم على اللحم مفروم باش هكاك يمتزجوا المكونات الكل مع بعضهم، ونحطوهم على اللحم مفروم والبصل والثوم المرحيين ديجا. وحطيت الزيت توا نعملوهم ونحط الزيت عينكم ميزانكم. راهو الزيت باش يسهل العملية متاع اللفاحات يدخلوا في اللحم. حسيت نقعد هكيكا نخلطهم من يمتزجوا، وهنا نبدا نكعبر. بون التشكيل معناتها التكعبيرة كيما تحبوهم كبار تحبوهم صغار، انا باش نعملهم صغيرين معناتها فهمتوا، معناتها كعبورة مستحبة فهمتوها. نقعدو نكعبرو فيهم وهكاك ديجا ما تلصقش، معناتها لا استعملت الماء باش يلصق لي اللحم لا حتى شيء فهمتو، خاطر ديجا الزيت عمل لي. وهذيا الكونتيتي اللي طيحتهم لي 700 غرام ديجا راكم شفتوا، معناتها الكعبرة مو بشكل صغيرين معناتها مستحبين ويتاكلوا، والحمد لله بالحق بنا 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 نودكم ولا نشاهيكم. وهنا خذيت طنجرة، عندي طنجرة حطيتها على الغاز، وخذيت كاسرونة متاع ماء فيه يمكن متاع نص لتر ماء هكاكا، حطيت نص لتر ماء. وهنا خذيت صحفة غير ربع زيت زيتونة، وكيف كيف الماء نفوحو بالكركم وتابل وفلفل أكاها ورند. الملح ما حطيتش ملح خاطر ديجا انا حطيت شوية ملح في اللحم، بيسكو انا امي بابا ما ياكلوش الملح فهمتوا. دونك عملت لهم شطر بشطر. وهنا جيت باش نعمل لهم الخبز المطلوع. باش نعملهم سوفيد معناتها باش نهزهم البنيدق باش نهز نعلبهم، وهذه باش نعمل لهم سوفيد. ديجا كي مشيت سألت قالوا لي الخبز معناتها الجماعة اللي باش يعملوا الخبز باش يهزوا الخبز معاهم. راهو ما تهزوش الباقيت، معناتها عندكم الحق في تابونة ملاوي وشباتي معناتها فهمتوا.
حاسيلو باش يتحط لكم ويقعدوا 10 أيام الصلاحية متاعهم معناتها. باهي هوني خديت كيلو فرينة نغربلهم bien sûr راهو توا حذاري السميد والفرينة ديما يتغربلوا خاطر ماكم تعرفوا معناتها خبوهم معناتها توفى الدات نتاعهم معناتها يعملوا كالصوفة يعملوا حاجة نحنا pour éviter الحاجات هذوكم تغربلوهم فهمتوا. خديت الكيلو الفرينة وزدت عليهم زوز كيسين هذوما متاع القهوة عرفتوهم ديماغ هاوكا. خديت عليهم سميد أرطب ديجا أنا راني سميد هذيك باكوات وحطيتهم في السطل هذيك أما راهو مغربل فهمتوا أما نزيد نعاود نغربلهم ونمزجوهم هكا مع بعضهم. وهوني خذيت باكو خميرة متاع خبز متاع باكو فيه 10 جرامات وخذيت شوية ملح. راهم انتم تشوفوا الملح برشا ما هو شوية راهو فهمتوا ديجا على راس المغرفة. وناخذوا بيان سور الماء الدافي ديجا ميم با شوفوا ما شاء الله الخميرة تفاعلت. ونعملوا نمزجوهم مع بعضهم. هوني خذيت اللفاح متاع الخبز فيه سينوج حبة حلاوة جلجلين وفلاكون دافوان هذيك نسيتو ناخدو حاضر راهو مش انا نعملو ناخدو حاضر من عند ليبيسري. وهوني خذيت شطر الماغ هذاك زيت زيتونة بزيت زيتونة وبعد هكا نبثبثهم في بعضهم هكايا بالشكل اللفاح متاع الخبز والزيت زيتونة والكل يدخلوا يمتزجوا ونقعد نلم فيهم وهونية نغطيهم ونخليها ترتاح. وهونية الماء متاعي غلي ونبدأ نسقط في كعبة البنيدق. وهذه الحوسة متاع تحضيرات هكا الليفاليز والكل نحضر معاهم في الليفاليز. هوني رجعت نعمل في الخبز هذه البنيدق وكا اللي نشح اللي نقرت الزيت متاعها الله غالب سامحوني راهو في بالي نصور معناتها البلاصة اللي مشيت علبت فيها الكل وكيفاش علبتهم مي الله غالب ما هيك بعد خشيبة والكل نسيت فهمتوها. هونية 8 متاع الصباح وصلنا للمطار هذيك أمي وبابا وراجلي مرت خويا معانا خويا ووليدو فهمتوا حاسيلو محلاه الإحساس وهكا معناتها بالحق إن شاء الله ربي يطعم كل إنسان والله لا يحرمنا معناتها من زيارة بيت الله فهمتوا إن شاء الله العاقبة ليا والعاقبة لأمة محمد الكل. وهنيا وصلنا للمطار ونخليكم نقولكم بسلامة.